Alors, هنا en cas, s'il vous plaît. Ça voilà. D'abord la plupart des écrans مخرجين ياك la plupart مخرجين شفتوا le test قلنا avec un cordon واحد pour ne pas griller le contrôleur لأن فيه لا تي اتش سي ترانسفورماتور تري هوت طونسيون كيخرج لا طونسيون كثيره باش ما يتحركش الكونترول كنديرو ان سول كوردون بلا فرنا من اللونطريز ديال تي اتش تي غنلقاو 12 فولت ولكن جوج ما حيت كاينه 12 فولت ولكن بارفوا ما غتعطيكش 12 علاش لان لا طونسيون كتفاري تري رابيد ما غتبانش لك لي فالور اكزاكت فهمتيني وحنا ديما كنقولوا كنيفيتيو نعبروا هنايا كنيفيتيو هنا لان هذا كيخدم بواحد لا فيتاس رابيد الوغ هنا غنبيرتيربيو هنا لا كونترولور مع لا بيل اللي فيه هنا غنبيرتيربيو سي ميو بلا ما نعبروا هنايا دابا اون كا ديال تي اتش تي ما مخرجاش خصني نعرف لا فيريفيكاسيون ديال تي اتش تي لا فيريفيكاسيون ديال تي اتش تي لي بروش يعني بيان سور تي اتش تي فيها دو بروش هنا وفيها لي بروش هنايا بيان سور هادي فابل بوبين يعني نعبروا هادي فابل وهادي غادي تكون فيها فالور غتكون فالور هنا لو نومبر دو سبير كثير هنا لو نومبر دو سبير هنا غتكون واحد لا ريزيستور ديما بحال الترانسفورماتور البريمير كيكون صغير كبير الترانسفورماتور لا كان إليفاتور حيت هذا دابا الا كان ابيستور هذا إليفاتور العكس هذا الإليفاتور كتكون البريمير كبيره والسكوندير صغيره واما الإليفاتور هذا ستان إليفاتور كتكون البوبين البريمير حيت مدخلها 12 وغيخرج ديال 1000 فولت يعني هذه كتكون صغيره والاخرى كتكون كبيره غديروا لي التيست ديال تي اتش تقدر تكون تي اتش مضروبه وهنا بيان سور كاع لي زيكرون تقريبا تيكونوا فيهم دو تي اتش 3 ديروها لا كومباريزون تيستي هذه مع هذه وهذا باغ اكزومبل لي زيكرون كبار الاس دي كبار راه كتكون خليتي ليكرون كبير كتلقى 8 ديال لي تي اتش تي فهمتيني الا دير غير لا كومباريزون تعرف فين هي اللي فيها الاختلاف راه هي اللي اون بان صافي الو غادي تعبروا ليا كيفاش لي بيرتينا سيتادير هذه كتعطيني هنا 6 او وهنا كتعطيني باغ اكزومبل 700 او يعني الكي سكوندير هذه السكوندير باغ اكزومبل تاع شي اخرى ما عطاتنيش هنا 6 ما عطاتنيش كاع يعني كوبي عطاتني هنا ما عطاتنيش يعني كوبي يعني دير الكومباريزون بين هذه وهذه ولا باين بالصونيت تبان لك لا بوبيلوش كوبي ولا لا عاد عاوتاني عندنا دوزيام تيست هو لي سيركوي هذا السيركوي هذا خصك تيستي ياك ما ديفيكتيو الوغ هذا السيركوي غادي تيستي سوا تحط هنا فهاد لابروش هادو اللي ملاقين بربعه مع لا ماس الا عطاك كور سيركوي يعني هاد الترونسستور راه كورس حيت هو هنا شاد مع لا ماس ولا تعبر بين هاد لي بروش وهاد لي بروش الا عطاك كور سيركوي راه السيركوي كور سيركوي يعني دو بان عندي كيوقعوا هنا شنو هما سوا تي اتش تي ديفيكتيو سوا ترانزستور ديفيكتيو الوغ هاد السيركوي كنفيريفيو بين 1 و 8 ها الروبير عندي هنايا شوف كنعبر بين 1 و 8 ما خصوش يعطيك الصونيت وبالنسبه للتي اتش تي هنا خصها تعطيني الصونيت وهنا ما خصهاش تعطيني واحد لا فالور كبيره حاولوا ديروا هاد التيست افروا ديال تي اتش تي ديال سيركوي موسفيت فيريفيكاسيون